Hi guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير، ورجعنا لكم فيديو جديد. فيديو اليوم بقناة رهف ورشا وعلي. فيديو اليوم رح يكون عن انه روتينا بيوم ال15 من رمضان. وقبل ما نبلش لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل شي جديد. ويلا نبلش الفيديو. Guys، طبعا اليوم طبختنا بيكون محاشي. ليكو هاي عملنا رز، وهون الكوسة والفلفل أحمر. ما رح نعمل يالنجي لأنه بس هديك مرة عملنا. Guys، هون شوربة عدس عم بيصير لسه. هلا بدنا نحط الرز بالمحاشي. ليكو هاي الكوساية طبعا ما شاء الله، ليكو الكوسة كتير كويسة. بس طبعا هاي أول مرة بنعمل محاشي على تراب كوسة. طبعا أنا أطيب أكلة بصراحة كوسة محاشي. أنا بحبها بدون لحمة. Guys، هلا مين مثل رهف ما بيحب بلحمة؟ والله بصراحة أطيب شي بلحمة. أنا ما بحبها بلحمة. نحن أوقات بنعمل بلا لحمة بس مشان رهف. انتو كيف روتينكم برمضان؟ نحن كلنا عم بيت بقرا قرآن، بصلي. كيف عم يمرق اليوم عليكم؟ لا والله بصراحة رمضان راح بسرعة، ضل بس 15 يوم. قال ليكو هلأ هيك صفيناهم. طبعا ليكو عملنا هيك كم بطاطا، كمان حطينا فيها رز كانوا طيبين. ليكو وهلأ طبعا لسه بكير لنحطهم على الغاز، فلسه هلأ ما رح نحطهم على الغاز. Guys، هلا اجوا علي وبيي من الشغل وجابوا لنا فروج مشوي وهيك، يعني رح نسوي بطاطا مقلي بالبيت وفتوشة بالبيت ومايونيز. واجا معه مايونيز كمان. ويلا هلا الساعة شقد؟ طبعا جوعانين كتير. وينه؟ ليش ما بتكبر؟ ما بتكبر، ما بتكبر فرحتنا إلا. يلا وبس إذا هلا الساعة شقد؟ الساعة 4:45 تماما. وبس إذا أقدر بنرجع لكم. Guys، هلا عم نعمل كنافة. كنافة. ليكو هلا عملنا كنافة. ليكو guys، هون عم نقلي البطاطا. و guys ليكو هلا جهزنا كل شي، وهي مايونيز، هاي اللي اجا مع فروج، وهدول صحون مشان السلطة والعدس، شوربة عدس. تعالوا شوفوا. وليكو طبعا هاي شوربة عدس. Guys، طبعا إذا نحنا إذا شي يوم ما في شوربة عدس على الفطور ما بيصير، يعني نحنا خلص متعودين 30 يوم، يعني شهر كامل رمضان بنحط شوربة عدس على الفطور. وهون محاشي صاروا طبعا، وهاي شوربة عدس. ليكو guys، هاي اللحمة، اللحمة. ليكو فروج، ياخ فروج. شوي شوي شوي. طبعا هاي جبناها جاهز، فروج جاهز، يعني فروج مشوي جاهز. ليكم ما في أطيب منه، كلوا كلوا، اللهم إني صائم بس. و guys هون عم جهز الفتوش، هاي حطينا نعناع، يعني بتعرفوا بهارات الفتوش. وهون كمان سلطة خس، لبن بخس، يعني احنا أكثر شي بنحب لبن بخس أكثر من لبن بخيار على فكرة. guys طبعا علي ما سلم عليكم اليوم، قول hi. hi بدك احكي hi guys. وليكو guys محل. و guys ليكو هيك صارت المحشي. هلا راح نصب المي تبعه بهدول الصحنين. وليكو يعني الريحة بتجنن. تفضلوا. و guys ليكو طبعا هيك صبينا، فهلا رح نصب الشوربة عدس. فالمهم ليكو ايش رايكم؟ وهاي المايونيز. guys هلا عم نحطهم بالصحن. و guys ليكو هيك صفينا الافطار. ايش رايكم بالافطار؟ طبعا اسا ما جبنا الفروج، لهيك هون فضينا مشان الفروج. عن جد اليوم سفرة بتشهي. هيك تفضلوا تعالوا كلوا. guys هيك خلصنا السفرة. guys طبعا هلا أذن ويلا ندعي. اللهم لنا بآمن يا الله يا الله. أنا بعد. وهلا رح نقلكم هيك وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تحطوا و like واشتراك وتشتركوا بالقناة. يلا يلا bye. guys إذا علي طاب إيده رح يصوم يوم، فيلا إن شاء الله. بس bye. guys guys اكتبوا لنا بالتعليقات كيف كان روتين اليوم. وطبعا ضل بس 15 يوم رمضان، وإن شاء الله هيك يروح بخير. وضل 15 يوم للعيد. يلا إن شاء الله إن شاء الله عم بيروح الوقت بسرعة. طبعا عن قريب رح ننزل فيديو مشتريات للعيد الأضحى، للعيد الفطر، للعيد الأضحى. يلا بس bye. bye.